جاي اقول لك انه اختي كامله طلعت من الحبس. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله. لا مو بس هيك يعني، الحمد لله طلعت بريه من التهمه اللي اتهموها فيها. الف حمد وشكر. ليش ما جيت معك؟ بدها تجي صديق، بدها تجي. امتى؟ يعني هيك شي كام يوم لحتى ترتاح وبتجي ان شاء الله. والله يا عزو انا شايف انه ما راح ترجع. لا شو هالحكي هذا صهري؟ راح ترجع ما في كلام. وانت مشان شو جاي لعندي عزو؟ مشان المستورة فكرية. ما راح اكذب عليك صهري، هي مشانها. حاكم من اول ما اجيت على الحارة ما عاد سمعت عن اخبارها شيء. حمارك، بدك تسمع اخبارها ولا بدك يعني انهي لك موضوعها مع ابوها؟ يا ريت يا صهر يا ريت. حسبنا الله ونعم الوكيل. شو صار؟ صعب شيء؟ عزو ما في شيء صعب الا الموت. فودي بنتي فودي، نور البيت بوجودك. ام عزو عفاف كاملة لك. الف الحمد لله على السلامة. دوريني الف الحمد لله على السلامة. دوريني دوريني دوريني. الله يخليك يا لك دوريني. الله يرضى عليك يا امي. الف الحمد لله. يرضى عليك فادي يا امي. حياة وطلعتي براءة وقلعتي عيونه. الحمد لله الحمد لله اللي بانت غرفتك فوزية على حقيقتها انه هي اللي سممتها لزهرية وقتلتها. فوزية هي اللي قتلت زهرية؟ شفتي؟ بعد ما ابو عامر كشف على حقيقتها ضربها بالسكين، بس الله الله تلطف فيها ولساتها عايشه. شو عم تقولي عفاف؟ ابن عمي قتل فوزيه؟ هلا قيمونا من هالسيره وخلوها ترتاح شوي. لا يا بي، لازم اعرف شو القصه، ليش ابن عمي كان بده يقتل فوزيه؟ احكي لها يامو شو السيره لبين ما اقوم حضر الغداء. اي والله، الله يرضى عليك يا بنتي، نشي فريقنا انا والمحامي ونحن عم نفتل من قرنه لقرنه لحتى طالعنا اختك بخير وسلامه. امرك يا بي. شو القصة يا عمو؟ السلام عليكم. أهلين وسهلين. أمالي لا تعزب حالك. ريح تكلمت عمي. صار الغدا تقبرني، حط لك تتغدى؟ حطيه. كرم عينك. شفتي؟ راح ما شرب القهوة. معلش تقبريني. عقبال ما تشربيه القهوة من ايديك ببيته وانتي مرته كمان. يا حرام يا ابن عمي، يا حرام. على شو زعلانة لك امي؟ على ابن عمي يا مو. يو ما على سمع ابو عزو. كفيلي يا مو، شو صار بعدين؟ مثل ما قالت لك اختك عفاف، ضربها سكينة وكان رح يروحها قتل بعد ما هي بعظمة لسانها فوزية اعترفت له، بس ربك نجاها من الموت. على كل حال لسا ما بنعرف اذا بدها تموت ولا لا. بتستاهل، الله يقيم الشدة عن قلبها يا حق. يا علي عليك يا ابن عمي، يا علي عليك. والله ابو عامر ما بيستاهل هالشيء. لا والله ما بيستاهل. يا بي انا بدي اروح لبيتي. شو هالحكي لك بنتي؟ بعد كل شيء سمعتيه وبدك ترجعي له لابو عامر؟ ايه يا عم، لازم ارجع له لابن عمي. هلا هو بيعاستي اكثر من الاول. بس يا بنتي. ام عزو سكري تمك. حاضر. الله يوفقك يا عم، بدي ارجع لبيتي. حرام ابن عمي. اصيله يا كامله اصيله. شو يعني ابن عمي؟ بدك تخليها ترجع لأبو عامر بعد كل الفصول اللي ساواها فيها؟ بيضل جوزها ولازم توقف معه بوقت الشدة. لكن لشو اسمها مرته وعايشة معه على الحلوة يوم مرة؟ يعني انت هيك رأيك ابن عمي؟ اي نعم، أبو عامر رغم كل شي سواه معنا بيضل معزور، لذلك لازم نوقف معه وقت الشدة، مو نشمت فيها يا معزو. طيب اختي خليكي عنا كم يوم. الله يخليكي. لا يا عفاف ما فيني، ابن عمي لما كنت محبوسة كان يضل يشق علي ويجي يزورني، وهلأ واجبي أنا وقف معه. يا بي الله يخليك، خدني لعند ابن عمي. تكرم عينك، بس تتغدي وترتاحي لك شوي، أنا بذات نفسي بوصلك لعنده، شنو إلي شغل معه كمان. أمرك يا بي. Thank you.
اهلين وسهلين. اهلين بالغالي يا ابو عامر. كاملي. مرحبا ابن عمي. لك الحمد لله على السلامه. فوتي يا بي فوتي، فوتي على بيت ابن عمك. شرف عمي. لا والله مشغول شوي. علي طلاق لتفوت، شرف. تكرم عينك. يعني اهلا وسهلا. يلا يلا. وينكم يا حريم؟ شرفوا. يلا. لينا ابو عزو، شرف. يا العين. كاملي اجيتي؟ وضيعة. اشتقت لك. ألف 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 الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك يا حبيبة قلبي. أنتي كاملة شهيرة خانو قلبي. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك الحمد لله على سلامتك. شفتي شلون قلت لك لما الله يفرجها؟ إيه والله الله كريم. تقبريني نورتي بيتك ومطرحي. والله البيت بلاكي مو حلو. الكل بيعرف مين هو أبو عامر، وأنت من يوم يومك كبير يا ساري. الله يخليك يا عمي، ومعروفك هذا ما راح انسى لك اياه، لانك رجعت كامله لبيتها. وهي شغله كثير كبيره، كبيره كثير عندي. كامله رجعت لبيتها وجوزها، والحرمه بس تتجوز بيصير ما لها شيء بالدنيا غير بيتها وزوجها. كلامك سليم يا عمي، عم تحكي درر. طول عمرك معدنك ذهب، والذهب ما بيظهر الا على المحك. كامله الله يسلمها من يوم يومها مرباية وبنت تصول. الحمد لله، هذا فضل من رب العالمين. بس انت كمان يا ابو عامر لازم تطلع وتشوف اشغالك واعمالك. ما بيصير تضل حابس حالك بالبيت هون وتعمل مثل ما عملت انا. معك حق يا ابو عزو، معك حق. بس هلا مو وقتها، هو وقتها بنوب، وما راح يهدى لي بال لحتى اشوفه غرقان بدمه وبلقى قدامي واغسل عاري بايدي. ان شاء الله ان شاء الله. ولي على قامتي عليك يا ابن عم. اجتك الضربه من اقرب الناس، كداس وفوزي. اتقي شر من احسنت اليه. والولد شو رح يصير فيه؟ الولد رح يقعد عن ست ام كداس، لانه بكره رح يكبر وما بصير ننكشف عليه، لانه صار غريب بالنسبه لنا. معك حق. بس بس شو يا كامله؟ ابن عمي كثير متعلق بعامر. هذا نصيبه، هذا نصيبه يا كاملة. والهم اللي حامله بهد جبال والله. الله يهدي البال، والله لا يسامح اللي كان السبب. الله يسمع منك. أبهنيك بطلعت بنتك المستورة بالسلامة يا أبو عزو. الله يسلمك يا مختار. مبروك يا أبو عزو، صدقني فرحنا لك من كل قلبنا. تسلم تسلم يا ابو هاشم. يا سيدي الشيء اللي عملته يا ابو عزو مع ابو عامر بدل على اصالتك، ومو غريبه عنك وبينحسب لك. كل واحد بيعمل باصله يا ابو جميل، وابو عامر بيضل صهري وواحد من كباريت الحاره، وواجبنا نحن نوقف معه بمصيبته. مزبوط كلامك يا ابو عزو. ايه سيدي، انا جيت لعندك وقصدك بطلب يا مختار. خير ان شاء الله. امور بدي روح بمعيتك ومعيت الحاضرين لعند ابو سليم على البيت. دخلك وشو بدك تساوي عنده؟ بصراحه بدي اطلب ايد بنته فكريه لابني عزو. شو هالحكي يا ابو عزو؟ مثل ما سمعت ابو جميل، ابني عزو بده اياها. وبيني وبينكم انا حاسس بذنب كبير، وحاسس كمان بغلط ابني، وراي تصلح هالغلط ونستر بنته. شو عليه؟ والله تعمل زينة العقل، انا من جهتي جاهز وحاضر. لعيونك ابو عزو، ابنك ابننا، وبنت ابو سليم بنتنا، والله بيستر على اللي بيستر. امين يا رب. انا تقوموا لندق الحديد وهو حامي. يلا تفضلوا شرفوا. يلا انتوا بعد ما عرفتوني وعرفتوا انه ما بجيب اولاد، الكم الحريه الكامله، يا بتبقوا معي يا رح طلقكم وبتتجوزوا غيري وبتخلفوا. انا كرمالك قبلاني اعيش بدون ما اشوف الضنا.
وما بدي رجال بهالدنيا كلها غيرك. مطيعة، انت عم تحكي هالحكي لانك زعلانة علي ولا عم تسايريني؟ الله يشهد علي اني بحبك من جوات قلبي، وما بتمنى اطلع من بيتك غير على القبر. الله يرضى عليك يا اصيله، يا بنت الاصول، يا بنت الحسب والنسب. وانت يا كامله؟ انا رضيانه باللي كتب لي يا رب العالمين، ورضيانه ابقى بلا ولد. المهم انت تكون رضيان علي يا ابن عمي. شوفي يا كاملة، أنا ما بدي أظلمك، أنت جربتي وخلفتي وبتعرفي شو معناه يكون عندك ولد تحبيه ويحبك ويكبر قدام عيونك ويحمل اسم أبوه. الله يجعل يومي قبل يومك يا ابن عمي، إذا فكرت بعيد عنك كرمال الولد. خلاص بريت ذنبي امام رب العالمين، وبالاخره ان شاء الله ما توقفوني وتقولوا لي ليش ما طلقتنا وتجوزنا غيرك وجبنا اولاد، لانه انا ما بجيب طلاق. وانا مبريتك قداما منهم وقدام رب العالمين، ورضيانه بقسمتي معهم منك يا تاج راسي. انت بريت ذنبك قدام رب العالمين، وانا يشهد الله علي اني مسامحتك دنيا واخره. سلامتك. الله يسلمك ابن عمي. بتعرفي فرحت كثير لما شفتك مع ابوك، مع انه بلادين الحرام ما خلوا بقلبي مطرح للفرح. تقبر قلبي يا تاج راسي، يلي صار صار، وانت ما لك ايد في ابنه، الله يستفل فيهم. مايك حق، اللي صار صار يا كملي. بتعرفي رجعتك لألي بهالظروف شغلة كبيرة، كبيرة كتير، وهذا بدل على أصالتك وأخلاقك وتربيتك. أنا طول عمري خدامتك، أنت جوزي وتاج راسي. بارك الله فيك يا كاملة، وأنا ندمان على كل لحظة قاسيتك فيها وشكيت فيكي، كرمال اللي الله لا يسامحها فوزية. في الله ابن عمي، في الله، الله بياخذ حق الجميع. حق مايك. الله يرضى عليك يا كاملة. الله يرضى عليك يا دنيا.